بسم الله، الصلاة على النبي. الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. خدوا غرق يا جماعة. شوفوا بسم الله. بسم الله، الصلاة على النبي. يا رجالة بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. رجالة اظن ان المايه نازلة. انا جيت قلت خلاص الموضوع باظ. طبعا حركة الصياد ونظرة الصياد غيرت المكان. كنت قاعد الجنب التاني دريك والارضية بانت. جيت في الصحن الغويط شوية، السمكة كلها لمت وجيت تحت مني، وانا متفائل خير النهارده ان شاء الله. حط الشرايه بقى، انتوا فاهمين النظام. ربنا يسترها بقى. الحته ديت كلها بتغطس من الواحد كده. بسم الله، الصلاة على النبي. مشفشف ربنا يستر. اوبا، الصلاة على النبي. بص يا اخواتي وحبايبي، بص يا اخواتي وحبايبي، بصوا عشان اللقافة برضه. بصوا شوف عامل ازاي. لو انا ما سيستوش كده ده كان راح. استنوا اللي جاي احلى ان شاء الله. اليوم النهارده شكله يبقى عالمي ان شاء الله. بسم الله. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. طبعا انا ماسك الدور، من اوله. الصحن كله غويط لغايه بدايه حركه الكوبري. شماريخ يا لوكس شماريخ. استنوا اللي جاي احلى ان شاء الله. بسم الله. راح. بسم الله. حلو جميل شغال. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله. الصلاة على النبي. الصلاة على النبي. الصلاة على النبي. اصحابي استعجلوا ومشوا من على المية قبل ما انا اجي. شافوها قدام شوية خسة وقعدوا شوية وما كلتش معاهم. محدش بياخد اكتر من رزقه يا جماعة. متنساش الاشتراك في القناة واللايك ليصلك كل جديد. ما تبخلش عليا بالاشتراك بالقناة او اللايك او شير الفيديو عشان نستمر معاكم ان شاء الله. استنوا اللي جاي احلى.
بسم الله، الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. اهو اهو اهو. صلى على النبي، الصلاة على النبي يا رجالة. اهو محمد صبحي، استعجلت يا صاحبي. اهو بصوا يا جماعة، اقسم بالله بصوا بصوا، مشفشف. ليه رزق فيه؟ انا عارف ان كل صياد وليه وضعه وليه نظامه على الميه، عشان كده انا قعدت على الميه رغم ان هي نازله ما خدوش منها سمك، عشان عارف ان هي اللي هي رزقي. استنوا اللي جاي احلى ان شاء الله. يا لوكس شماريخ، يا لوكس حبيبي. اهو بسم الله، اهو ده. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. بص اهو. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي، الصلاة على النبي يا جماعة. الصلاة على النبي، بسم الله ما شاء الله. هنقع ولا ايه؟ لنهاية حلقتنا النهاردة. الحمد لله والشكر لله، ربنا ما خيبش ظني. استعجلت يا محمد يا صبحي. يلا ما حدش بياخد اكتر من رزقه. الحمد لله والشكر لله، ربنا رضاني النهارده. تعالوا شوفوا كده، ربنا رضانا بايه النهارده اهوت. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. ربنا رزقنا النهارده اهوت حصيدة اليوم. الحمد لله والشكر لله، ده حصيدة اليوم ان شاء الله. بارك الله فيما رزق. يا جماعه اللي عجبوا الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناه، اللايك، الشير، يوصلوا كل جديد. ما تبخلش علينا بالله عليك، لان انا فعلا محتاج الدعم منكم. واستنونا فيديوهات الايام جايه ان شاء الله. ونختم بالصلاه على النبي، والسلام عليكم ورحمه الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.